أصدقائي صديقاتي، مرحبا بكم في درس جديد من سلسلة دروس تعلم اللغة الفرنسية، واللي من خلاله غادي نتعرفوا على الفيتور بروش. الفيتور بروش بحال الباسي ريسون ديال الحصة الفايتة، من الأزمنة اللي كنستعملوهم بزاف في الهضرة فاش كنبغيو نهضروا بالفرنسي. وباش نفهموا الفيتور بروش خاصنا بعدا نعرفوا لو فيرب الي، خاصنا نصرفوا لو فيرب الي او بريزون، لأن لو فيرب الي من الدعامات ديال المستقبل القريب اللي هو الفيتور بروش. دونك لو فيرب الي او بريزون واخا كيسالي ب اك راه هو ان فيرب دي تروازيام جروب. دونك جو في، tu vas, il va, nous allons, vous allez, ils vont. Je répète, le verbe aller au présent. هاد le verbe aller في البريزون باش نفهمو الفيتور بروش. Je vais, tu vas, il va, nous allons, vous allez, ils vont. هنا صرفنا لو فيرب الي او بريزون. دابا غادي نشوفو الفيتور بروش ديالو. بالنسبه للفيتور بروش كيقولنا لو فيرب الي اللي هو مصرف في البريزون. je vais, tu vas, il, elle va, nous allons, vous allez, ils vont. وكنزيدوه لانفينيتيف ديال لو فيرب. كما قلت لكم في واحد الدرس، الانفينيتيف هو الفعل غير مصرف، يعني الفعل في الحالة ديالو الأولى. لاحظوا معي هاد الأمثلة. je vais jouer، سألعب. tu vas parler، ستتكلم. nous allons manger، سنأكل. vous allez lire، ستقرؤون. ils vont dormir، سينامون. لاحظوا معي سألعب، يعني غادي نلعب من هنا لواحد الشوية، هذا هو الفيتور بروش، يعني قريبا سألعب. tu vas parler، ستتكلم، يعني انت غادي تتكلم، ماشي تكلمتي ولكن غادي تتكلم. فيتور بروش مستقبل قريب. nous allons manger، سنأكل، يعني ما غاديش ناكلو دابا ولكن غادي ناكلو من هنا لواحد دقيقة ولا جوج دقائق، غادي ناكلو ولا غادي نبداو دابا. vous allez lire، غادي تقراو. ils vont dormir، غادي يمشيو ينعسو، سينامون، يعني هذا هو الفيتور بروش الأولى. je vais jouer، غادي نلعب. tu vas parler، غادي تهضر. il va manger، غادي عفوا il va parler، غادي يتكلم. nous allons manger، غناكلو. vous allez lire، غتقراو. ils vont dormir، غادي ينعسو. كندوزو للقاعدة، القاعدة ديال لو فيتور بروش. اش كتقول لنا القاعدة؟ لا فورماسيون، يعني مناش كيتكون. pour former le futur proche، باش نكونو لو futur proche en français c'est très simple، يعني بسيط. nous prenons le présent de l'indicatif du verbe aller، يعني كناخدو le verbe aller مصرف في l'indicatif. je vais، tu vas، il, elle، on va، nous allons، vous allez، ils، elles vont. et nous ajoutons l'infinitif du verbe، وغادي نزيدو عليه l'infinitif ديال الفعل que nous voulons utiliser، que nous voulons utiliser، يعني كنزيدو عليه الفعل اللي باغيين نستعملو، يعني الفيتور بروش. لو فيرب aller au présent بليس لو فيرب à l'infinitif، الفعل يكون في الحالة ديالو الأولى. لاحظوا معي je vais، l'infinitif، d'accord، tu vas، il، elle va، on va، nous allons، vous allez، ils، elles vont. هنا مصرف مع مجموعة ديال الأفعال. لاحظوا معي je vais manger، غادي ناكل. tu vas sortir، غادي تخرج. il va aller au cinéma، غادي يمشي للسينما. nous allons jouer، غادي نلعبو. vous allez étudier، غادي نقراو. ils vont danser. donc هذا هو الفيتور بروش. le verbe aller conjugué au présent plus l'infinitif هو زمن سهل. كندوزو لومبلوا ديالو انت كنستعملوه. le futur proche sert à indiquer des événements imminents. nous allons manger tout de suite، يعني شي حدث غادي يوقع الآن.
خلال دقيقة أو دقيقتين، يعني لابد من الوقوع ديالو بحال هنا. nous allons manger tout de suite. سنأكل الآن، غادي ناكلو دابا. parler du futur en général، يعني نهضروا على المستقبل en général. بحال دابا كنقولو هنايا، لاحظوا معي، l'année prochaine je vais étudier à l'université. العام المقبل غادي نقرا في l'université. داكور. هنا قال لك attention je vais à jouer au basket. non je vais jouer au basket. سألعب الباسكت. دونك نعاودو الفيتور بروش هو لو فيرب aller plus l'infinitif. le verbe aller مصرف للبريزون. je vais tu vas il va nous allons vous allez et ils vont. وكنزيدوه l'infinitif. je vais manger tu vas sortir il va aller au cinéma nous allons jouer vous allez étudier ils vont danser. donc هذا هو الفيتور بروش. ركزوا معايا لو فيرب aller au présent بليس l'infinitif الحالة اللي كيكون عليها الفعل. وهذا من الازمنه اللي كنستعملوه بزاف في الهضره، بحال لو باسي ريسون. دابا كندوز لواحد التمرين بسيط، نتمنى نجاوبوا جماعه. يلا، عندنا الجمله الاولى فيها ا او بي. demain tu allais au gymnase. حاولوا تجاوبوا، نعطيكم واحد الثانيه. دونك اللي جاوب بي حسن جدا، راه صحيح. دونك demain tu vas aller au gymnase. دابا الجملة الثانية dans 5 minutes، في 5 دقائق لافيون ديكولي. أتقلع، ديكولي هي كتقلع الطيارة. دونك اش كنقولو؟ كنقولو فا ولا بي كنقولو فا. اش كنقولو؟ سي تري بيان. اللي جاوب فا دونك كنقولو dans 5 minutes لافيون فا ديكولي. بالنسبة لهاديك بين قوسين غير كيستيون بياج، يعني كفخ. أما هو الجواب الصحيح هو حسن جدا. الجملة الثالثة attention vous tombez. اش غادي نجاوبو؟ allez ولا allons؟ خذوا وقت. دونك اش كنقولو؟ دونك اللي جاوب راه حسن جدا. دونك اتونسيون فوزالي طومبي، احذروا ستسقطون، عندكم راه غادي تطيحوا. الجملة الرابعة on met je partir à Boston. اش غادي نقولو؟ فا ولا بي في؟ يلا، 1 2 3. حسن جدا، اللي جاوب بي. دونك كنقولو on met je vais partir à Boston. الجملة الخامسة ce week-end nous visiter le Louvre. le Louvre هو متحف كاين في فرنسا. دونك هاد الويكاند غادي نزورو لو لوفر. اش كنقولو؟ واش ولا بي؟ يلا، سي تري بيان. دونك اللي جاوب راه صحيح، نوزالون. الجملة السادسة demain LBS rendre visite à ma tante. يلا، وي اش كنقولو؟ فون. حسن جدا. دونك 7 aujourd'hui je dormir chez mes grands-parents. دونك اش كنقولو؟ ولا بي؟ سي تري بيان، كنستعملو je vais dormir. الجملة الثامنة l'année prochaine ILBS faire le tour du monde. غادي يديرو جولة حول العالم. اش كنقولو؟ ولا بي؟ اجيبو. حسن جدا. دونك كنستعملو بي. دونك الجمل غادي تكون كالتالي demain tu vas aller au gymnase. donc 5 minutes l'avion va décoller. attention vous allez tomber. en mai je vais partir à Boston. ce week-end nous allons visiter le Louvre. demain ils vont rendre visite à ma tante. 7 aujourd'hui
je vais dormir chez mes grands-parents. 8 l'année prochaine ils vont faire le tour du monde. Ok, donc récapitulons. Le futur, la formation du futur proche. كنقولوا le verbe aller au présent plus l'infinitif. ختاما هذا هو الفيتور بروش، يعني زمن سهل بسيط كنستعملو فيه لو فيرب aller au présent بحال هنا je vais مع l'infinitif jouer. Tu vas parler. Elle va manger. Vous allez lire. Elles vont dormir. حسن جدا وشكرا على انتباهكم، وإلى اللقاء في فيديو آخر إن شاء الله. نتمنى يعجبكم الفيديو، وكالعادة لايك كومنتير وفعلوا جرس ديال لابونمون، تابوناو راه لي قد ما طلعتو لاشين قد ما مزيان، وغادي نحاول نزيد فيديوهات اخرى ان شاء الله بحال هادو، والراي ديالكم في لي كومونتير راه كيهموني، وشكرا.